السلام عليكم إخوان. عدنا لتتمة ما بدأناه عن التصريح الجمركي المفصل لا ديكلاراسيون اون ديتاي. ندخلو مباشرة وقلنا هاد الديكلاراسيون هادي il comprend 41 cases numérotées de 1 à 41. هاد les cases هادو normalement devant être servis par le déclarant, ولكن ماشي كاملين. Il y avait des cases اللي كانوا كيكونوا servis par le service. Ça veut dire كانوا réservés au service. يعني ملي كنقولوا service يعني la douane, service de douane. Alors, la case, les cases devant être servies par le déclarant. La phrase a dit cases devant être servies par le déclarant. Les cases suivantes doivent être servies conformément aux indications ci-après. La case numéro 1, il y a déclaration. Il y a la déclaration. Case numéro 1, il y a déclaration. Ça veut dire كيبغيو يقولوا على أن هذيك la case il est servi pour la déclaration. Ça veut dire le code du régime douanier. يعني هي la case اللي يكون فيها le code du régime douanier. و le code هو قلنا ديك الرقم اللي كيديزيني لا ناتور د هاد لا ديكلاراسيون هادي، واش هي امبور سامبل ولا هي اكسبور ولا هي داخله في لي ريجيم ايكونوميك، يعني امبور ادميسيون تومبورير ولا اكسبورتاسيون تومبورير ولا دي ريجيم سسبونسيف بحال لي سيسيون et ainsi de suite. Il y a tel régime 10 pour la mise à la consommation directe, etc. Les codes, les codes هادو هما قلنا اللي كيديزينيو la nature de la déclaration. وغادي نعطيو ان اكزومبل بحال دابا هذا هو ها لا كاز نيميرو 1 هي هادي، ها هي هادي بوحدها ماشي كلشي هادي ها لا ديكلاراسيون ها لو ريجيم. هذا c'est une exportation définitive vers la zone franche. هاد 761 c'est une déclaration simple vers la zone franche. وفي لا ليست دي ريجيم حنا غنشوفوهم، انا غنطرقوا لا ليست دي ريجيم، راه كنا قلناها، كنا راه غادي يجي واحد الوقت فين غادي نشوفوا لي ريجيم. وبحال دابا مثلا هادي ريجيم 10 يعني ميز لا كونسوماسيون ديريكت، هي لا ديكلاراسيون كتشبه ليكسبور، لامبور كيشبه ليكسبور، ولكن لو ريجيم هو اللي كيديفيرونسيها، هو اللي كيقولنا واش هذا امبور ولا اكسبور. الوغ نرجعو لا كاز نيميرو 2. لا كاز نيميرو 2 هي هذه، هي لا كاز ديكسبورتاتور ولا ليكسبورتاتور. ملي كتكون ليكسبور يعني ليكسبور كيكون عنده كيقابلو في واحد لاكازي اخرى ديستيناتير، ولكن ملي كيكون في لاكاز ليكسبيديتور كيقابلو لامبورتاتور هنايا، يعني كتكون هذيك امبور. حنا غنشوفوهم بالضبط. ها قلنا لاكاز نيميرو 2 فيها جوج د لي كا. ملي كتكون اكسبور هاد اكسبيديتور كان بيفيوه وكترجع ديستيناتير، وملي كيكون عندنا لامبور كيكون ليكسبيديتور وكيكون لامبورتاتور. شنو كيكون في هاد لاكاز؟ كيكون لو نون
ou raison sociale, adresse complète de la personne physique ou morale concernée. يعني إما الاسم أو الاسم ديال الشركة ou l'adresse complète de l'importateur ou de l'exportateur. Bien sûr qu'il y a un registre de commerce, numéro de registre de commerce, mais qui يكون عندنا l'exportateur le cas échéant. يعني ملي ما كيكونش عندنا اكسبورتور صافي ملي كيكون عندنا اكسبيديتور الامبور لو كا ايشيون ما كاينش كيرجع عندنا لو سونتر عاود كنعملو لو سونتر لو سونتر شنو هو لو ليو ديماتريكولاسيون دو ريجستر دو كوميرس au cas en cas d'une opération d'exportation ou de transit du Maroc vers l'étranger, cette case doit comprendre les indications relatives à l'exportateur. يعني خص يكون الاسم و لوجيست كوميرس ديال ليكسبورتاتور. حنا اللي قلنا قبيلاتي لا مونسيون اكسبيديتور devant être biffé. يعني هذا ماشي ما كيبقاش يصالح كيكون ملي كتكون عندنا ليكسبورت كيكون اكسبورتاتور ريجيست كوميرس ديالو au centre de registre commerce dialogue. Le cas, en cas d'une opération à l'importation ou le transit de l'étranger vers le Maroc, là qui a caution, cette case doit comprendre les indications relatives à l'expéditeur, hein, à l'expéditeur à l'étranger. La mention exportateur devant être biffée. يعني عندنا هذه de l'import qui en cas d'une opération d'importation ou de transit à l'étranger on a vers le Maroc, cette case doit comprendre les indications relatives à l'expéditeur à l'étranger. يعني الاسم ديالو ريجستر كوميرس ديالنا ما ريجستر كوميرس ديالو ما كنكونوش عارفينه كنعملو غير الاسم ديالو والادريس ديالو. لا مونسيون اكسبورتاتور علاش هو عندنا امبور لا مونسيون اكسبورتاتور اللي هي هذه هي ما كتبقاش خدامه كيرجع اكسبيديتور. علاش؟ لان نشوفوا في لاكاز اخرى كيكون عندنا لامبورتاتور عندنا لامبورت. Lorsqu'il s'agit d'une opération de cession sous un régime suspensif حنا هضرنا على هذه ملي كيكون ما كيبقى عندنا لا لامبورتاتور ولا اكسبورتاتور ولا اكسبيديتور. Cette case doit comprendre les indications relatives au cédant. Les mentions exportateur-expéditeur doivent être biffées. Et la mention cédant ou alikiaté, doit être ajoutée. وغنشوفوا le cas de l'import ها هي هذه في le cas de l'export هذه cas d'export ها هو l'export هذه بحال اللي ما كايناش. نورمالمون هذا الموديل هذا كيخصو شي تغييرات لابد من شي تغييرات على شي بزاف د الحوايج خصهم اوليو باش غنبيفيوهم خصهم من يعملوا الريجيم يحكم على هاد لاكاز هادي ما تبقاش تظهر. الوغ كنشوفوا كيبقى هذا اكسبورتاتور ها الريجستر كوميرس ديالو ها السونتر ها لادريس ديالو كومبليت ها لاكاز نيميرو 2 ها لاكاز نيميرو 2. الوغ في هاد الحاله هادي هاد ليكسبيديتور خصو ما يبقاش. وغادي نشوفوا لو كا ديال امبور ها لامبور ها ريجيم 10 هذا ريجيم 10. الوغ هنايا كيكون ليكسبيديتور هو اللي خدام هذا ما كيخصوش نورمالمون ما خصو يكون عندنا هذا الريجيم هذا ليكسبورتاتور خصو يزول يبقى اكسبيديتور حيت ما كنعرفوش الريجستر كوميرس ديالو حيت هو في اسبانيا ما كنعرفوش الريجستر كوميرس ديالو السونتر. اذا هنايا كيخصو حتى هادو ما هما يزولوا وتزول هاد ليكسبورتاتور هادي تبقى اكسبيديتور هو نوريفا اسبان. وكان ديك الساعه كيكون عندنا لاكاز 8 هو اللي كيخدم. اللي غادي نوصلوا لاكاز 8 ان شاء الله غادي نشوفوا عاود لو كاد ديالو. وبهذا نكتفي ونستودعكم الله الى الفيديو القادم ان شاء الله للمزيد. حنا دابا وقفنا في لاكاز نيميرو 2 لان هذا غادي يكون الدرس شويش طويل غادي نمشيو معاه باز با. وقفنا في 2 غنشوفوا نوبه اخرى 3 4 اي انسي دو سويت. الى الملتقى استودعكم الله وشكرا على المتابعه ولا تنسونا من صالح دعائكم.